مفيش مفروض ولا مسلمات ولا حتميات ولا أفعال بعينها لو عملتها هتؤدي لنتائج محددة. مفيش من جد وجد، ببساطة كده ده كلام فاضي. مفيش يا أبيض يا أسود، مفيش معجزات هتقع على راسك لوحدها. كل حاجة بتحصل وراها تفاصيل كتير متشابكة ومعقدة، مش هتتفهم غير بالهدايا. متصورة ان الجيل اللي انتي شايفة انه معرفش يتربى كما يجب، يعني متخيلة ايه اللي ممكن يحصل قدام؟ يعني انتي بتقولي هل احنا عرفنا نربي ولادنا؟ لا، احنا مش عارفين نربي ولادنا بشكل عام. يعني اكيد في ناس قدرت، اكيد في ظروف. يعني انا بتخيل كده ان يمكن رحمة ربنا موجودة مثلا في الظروف الاقل، اوقات الظروف اللي فيها شوية قسوة او فيها شوية احتياج ممكن تكون بتربي احسن ما نبقى احنا كل اللي شغلنا ان احنا نصاحب العيال. فاهمة قصدي؟ وهو انتي اصلا انا لازم اعمل البيئه التربيه حتى لو انا متوفر عندي كل هي الامكانيات. حلو قوي، حلوة حتى دي. لو انا متوفر عندي كل الامكانيات، انا ما ينفعش اوفر له كل الامكانيات، دي ولازم يبقى في نقطة. مجهود. هم احنا بنضيع عند العيال لذة الحياة، لذة بذل المجهود عشان اوصل للحاجة. هو مش كل حاجة ما عايز خد عايز خد، طب فين المجهود اللي هيبذل مجهود ليه اصلا؟ يعني ليه هيبذل المجهود؟ بصي يا سمر، انا بشوف كوارث. يعني انا بشوف كوارث، بشوف مثلا، وده مرتبط بالحلقات اللي احنا حتى لسه عاملينها اللي هي ليها علاقة بان الطبقة المتوسطة سواء الغنية او الوسطى، الشرايح كلها، الاهالي نضرت حياتها وعمرها عشان عيالها. ده حقيقي، ما نقدرش نشكك في ده. بس معظم اللي بتعمله في غير صالح العيال. يا اما افراط في الصرف على الدروس الخصوصيه اللي هو منعتهم من الحياه نفسها، يا اما اوفر له كل الرفاهات الممكنه. اكيد انتي بتشوفي بقى نتائج ده. ففكره حتى ان انا يبقى عندي امل في سعي او ان انا اتعلم مهاره من حاجه انتي ما وفرتهاليش، دي مش موجوده. ففي الاخر في عيال هشه كتير قوي. لما تيجي تتكلمي مع ام وتقولي لها ابنك بيغسل طبقه، لا هو مش يغسل طبقه بس، هو يساعدني انا بشتغل ومشطب المطبخ، وخلي بالك من حاجة، هي موضوع يشيل معايا. الأعمال المنزلية ده من الحاجات اللي بتخلي العيال تحس ان هما مهمين في طبعا، البيت. طبعا. وهي مش بس فكره غسيل الصحون، يعني حتى شراء الطلبات وحتى كذا وكذا كل وكذا، ان احنا حاجة، نقسم كل حاجه احنا علينا. مقسمين. ريان انت عليك الهدوم بالغسالة بالنشر، انت عندك بالظبط. تمشية الكلب، وممكن ونعمل انت روتيشن او عندك كذا. نعمل كل او انت ونغير. بتحبي اكتر او بتعملوا اكتر، بس احنا هنشيل بعض، هنشيل لازم. بعض لانك هتشيل نفسك ازاي هي دي بعد جزء كده. من الحاجات اللي بتحسسه ان انا مهم. وان صحيح. انا وممكن ايه اقول له طب هتعملها ازاي، تحبي تعملها امتى، يعني انا اديته جزء من هعملها ازاي وهعملها طريقه ايه يعني ده جزء من مسؤوليه. طب انا هقول لك على حاجه من الحاجات مثلا ان احنا دايما نقولها على الولاد لما يقولك بابا مش مقتنع او بابا مش عايز يوافق. فمن الحاجات اللي بنعلمها للولاد في جزء ان انت لازم تخش في الوقت المناسب، مم. مش وانت احنا داخلين على الباب، ففي اوقات نقول لا ما ينفعش تتكلم فيها، وفي وقت لازم تتكلم فيه. علمت حاجه. وفي جزء ممكن يكون هو شايفك ان انت مش مسؤول كفايه، not responsible enough. ازاي بقى توري له ان انت responsible enough علشان خاطر لما تيجي تتكلم تستمع؟ فنبتدي نخش بقى في اللي حضرتك بتقولي عليه ده، ان هو ايه، ان ايه بقى المسؤوليه اللي انت ممكن تتحملها في البيت. فلو انا ماما حتى مش محمله، وارجع اقول لهم من فضلكم اللي الولد اختار ان هو يعمله سيبوه يعمله، خليهم يتعبوا. هيغلط ويبهدل يغلط ويبهدل الدنيا، وعلميه يعمل الصح ازاي. ما بيعرفش يغسل مواعين، طب ما تعلميه يغسل مواعين مم. ازاي. يعني الموضوع مم. نعلمه ازاي نغسل المواعين. بيلخبط ويستخدم ليفت ما اعرفش في ايه ما تمام، هي نقول دي له يا الخبرة. حبيبي احنا بنعمل كذا ايوه. ونعمل ده ليه وعشان ايه وكذا. طب ما اعلمه. وعلى فكره من هو صغير، مش مستنيين لما يكبر وبعدين طب احنا اعلمه. كأمهات مش عارفين، بقينا مش عارفين الحلو لأولادنا. يعني بقينا فاهمين ان الدلع هو الحلو، اه طبعا. الرفاهيات هي يعني الحلو. هقول لك على حاجه مثلا، تعالي بقى قولي لابنك بعد ما وفرتي له كل حاجه لا. عندي درس من الدروس المهمه جدا، انا accepting the word no، اللي هو ايه، تقبل كلمه لا. ليه بقى؟ عشان احنا حاضر حاضر، وبعدين ونعملوا حاجه لطيفه قوي، لما يزن ويعيط ويدبدب ويصرخ. فانا عايزه اخلص من ايه؟ من الزن من العياط والزن. فاعمل او ايه؟ الضغط. اعمله اللي هو ابتدى يستخدم الوسيله دي كوسيله ايه؟
ضغط معانا بس، معانا ومع اللي في المدرسه، ولما هيكبر هيستخدمها مع اللي حواليه، طريقه الزن والضغط واللو يدرع وكذا عشان اوصل للي انا عايزه. عملت بقى نتيجه ان انا وصلت له فكره هنا في دماغه، الضغط والزن والعياط وكذا هيوصلك للي انت عايزه. بايه؟ انا اللي عملت كده. صحيح. بان انا لما قلت لا فرجع زن ورجع عيط، فانا لكن انا ممكن اقول له انا زعلانه ان انت زعلان بس مش هقدر. ممكن نتفاهم بطريقه تانية، ممكن نختار اختيار تاني، ممكن نتكلم، بس محتاج ان انت تهدى وتبطل عياط وتبطل زن عشان نعرف نتكلم، نتفق اتفاق تاني. لكن مش هقدر اعمل ده، وعندي حيثياتي، يعني مش هقدر عشان ده غالي، مش هقدر علشان مش وقته، مش هقدر عشان يعني في خلاص. الطريق يا سمر لإصلاح الشخصية وساعات في خلي الولاد. بالك من حاجة، في ساعات مش هينفع عشان هي مش هينفع عشان في حاجة اسمها حرام ربنا قال عليها. طبعا. في خط كده اللي هو ايه، مش هينفع مش بس عشان لازم يبقى في سبب يعني. هو طبعا انا لو دخلت في حكمة ربنا في كذا وكذا وكذا هوصل للسبب خلاص، بس فكرة انك في برضو حد، مش انا بس اللي بقول لا، وفي ربنا بيقول لا، وفي المجتمع بيقول لا. يعني ما ينفعش انك انت في ضميرك يقول وفي لا. في ضمير. ما هو الضمير ده اللي احنا بنبنيه بقى، اللي هو اللي هنا اللي موجود الأفكار. هنا، هو ده اللي بيعمل الضمير، اللي بيعمل انك انت تعمل الصح عشان هو صح، وتعمل الغلط وتبعد عن الغلط، او تبعد عن الغلط أنا عشان هو كنت غلط. هسألك على حاجة دلوقتي. أنا بفكر كده، طيب إحنا العدد الكبير من الولاد اللي موجودين اللي هم المستقبل، إحنا نبتدي نحاول نلفت النظر إن إحنا محتاجين نعمم منهج بناء الشخصية. طيب والأمهات إيه؟ يعني أنتي مش شايفة معايا إنه على الأغلب في أمهات كتير بتحقق اللي هي عايزاه بالزن والعياط في الحياة؟ هي بتحقق ده. أيوة. بتحقق نموذج لبابا مع باباه مثلا. بالظبط، مع أهلها. هي دي لا ثانيه واحده، تعمل ايه بقى؟ خلينا نبقى صراحة بس عشان يعني. خاطر ماما. أيوة. حبيب قلبي. أيوة. عشان ماما تحبك. ما أيوة. ده زي ما هو احد طرق ده احنا بنسميه ابتزاز ايه؟ عاطفي أو ابتزاز تسول. عاطفي. بالظبط. فانتي وانتي بتحكي عن مشاكل الولاد، أنا بترجم ده إن طب هما الأهالي كده، هما الأهالي كده. تبدأي منين؟ تبدأي مع الأهالي، تبدأي مع الأطفال، نعمل ايه مع بعض؟ لازم شوفي، لازم ابدا مع الاهالي، يعني ابقى شغاله مع الاهالي جنب ان انا شغاله مع الولاد، والا البيت هيهد اللي انا بعمله. يعني البيت هيهد. يعني انا مثلا من الحاجات اللي بعلمها للولاد بالنسبه مثلا لمشاعره السلبيه، لما يبقى زعلان مثلا انه يتكلم ويستخدم حاجه الاي مسج، انه يقول انا زعلان من يعني يعبر عن مشاعره. ده بينفع بقى انه يجي يقول لك انا زعلان من كذا، تقول له مش روح من هنا. حاجه صغيره زي دي محدش عارف. هتهدي بقى اللي احنا عمالين نعملها. يعني انا عماله اقول له وعبر، وبدل ما تقعد تعيط وتكتئب وتحبط وكذا، روح واتكلم، وبعدين بتيجي فكر في نحل المشكله، وبعدين دور على حاجه تعملها عشان تبقى. انتي بتقولي حاجه بتقوليها ببساطه، بس الناس ما تعرفش يعني ايه حد انسان عادي خالص يبقى حزين وحزنه مش متشاف، فما بالك بطفل. بالظبط. فانا والولاد في السن ما بيعرفوش يعبروا عن ده. وخلي بالك بقى من حاجه، ونتيجه انه ما بيعرفش يعبر بيعمل ايه؟ بيبقى عنيف. بالظبط. طبعا. على طول كده، على طول كده. يعني لما في مره من المرات هقول لك حاجه، مره من المرات واحنا بنعلم الولاد اللي هو الهارد سيتويشن، اللي هو ايه، انك ما تخشش في المواقف بتاعه هانجري انجري لونلي اند تايرد، اللي هي بابا او ماما بيبقوا فيها في المواقف دي. خلاص بنعمل ايه؟ نعمل رول بلاي او نعمل تمثيليه صغيره، حد بيعمل دور الاب وحد بيعمل دور الايه، الام، الابن، الابن، حد بيعمل دور الاب حد بيعمل دور الابن. وبعد ما يمثلوا ان ده داخل جعان جدا عايز ياكل، وده داخل يكلمه فانا عايز اخد خليني اروح الرحله مثلا، وبعدين تيجي تقولي له ايه، انت بقى تاخدي شعور كل واحد. فيبتدي الطفل ده اللي عامل اب، الطفل ده اللي هو عمره كام، 9 سنين 8، يقول لك ايه عن ان التاني اللي عامل دور الابن مش حاسس بيا ومش مقدر اللي انا بعمله، وده اناني، وده بيتكلم عن مين وهو طفل. هو لما خد دور الاب عمل حس بمكان الاب. طيب وبعدين وايه هي الافكار بتاعتك وايه هي، طب والقرار بتاعك؟ هقول له لا. فيبتدي هو بيقول لا عشان عنده حق.
والراجل تعب عايز ينام، طيب وانا داخل اقول له ياكل جعان. عايز ياكل، طب تعبان، طب بيفكر في حاجه لخمه دماغه دلوقتي مش قادر يبص لحد. طب العكس بقى، تعالي للصغير اللي بابا قال له لا، حاسس بايه؟ يقولك ريفنج، هتعمل ايه؟ هروحها من وراه. تيجي بقى امها تصور، طب ما انت تيجي بقى ايه، فانت عماله تلفي في دايره. هو بيعمل كده ليه؟ مع انه كان ممكن تبقى سهلة قوي لو انا جبتك كده وكلمتك قلت لك انا باجي من بره تعبان قوي وببقى حاسس بكذا وببقى حاسس بكذا، ولو ينفع اخده معايا الشغل. يعني في حاجات كتير انا جربت اعملها. ده انت شغلك صعب قوي، ده انت شغلك ممل، ده انت شغلك رخم. طب انت ما بتتعبيش؟ قعدت اتكلم كتير، انا تعبانة قوي، انا المرة دي الفترة دي في حياتي مش قادرة اسمعكم زي الاول، انا ما عنديش وقت، انا ما بنامش. انا برضو بحس ان احنا كاولياء امور معرفش ليه عارفه اللي انت بنقرر عملتيه نكون اسمه ايه؟ آلهة يعني. عارفه اللي انت عملتيه ده اسمه ايه؟ برضو الاي مسج. ان انا عبرت عن بالظبط، مشاعري، صحيح. بان انا قلت انا ببقى داخل تعبان والشغل عندي فيه ضغط كبير. وعلى فكره انا ساعات اقول للبنت لما يدخل، بس لما يخش بقى يخبط ويعمل حاجه صعبه، فانا لازم نقعد واقول انا ببقى داخل من البيت. ده غير ان انا علمت الولاد اصلا، يعني انا بلاش في الموقف ده. فانا لما بنتي علمتها وانا داخله من البيت تعبانه، وانا داخله من البيت لسه جعانه، ما تكلمنيش، مش هتقف لجوزها على الباب اول ما تشوفه يفتح الباب والنبي احنا عندنا مشكله كذا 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 عايزه تتحل. وخلاص بقول يشوفوني داخله الحمد لله على السلامه، انا انت بكلم، تعبانه، خلي بالك انت تعبانه. بصي للمستقبل بقى كمان. صح بصي صح للمستقبل. صح. البنت دي مش هتيجي بقى ايه اول ما تشوف احنا عندنا مشكله مش عارفه ايه، عايزين ندفع صوت الميه، طب فاتوره، طب النت قطع. يا ستي الراجل داخل والولد برضه ومراته داخله من الشغل مش هيبقى بيحاسبها على البيت، لانه بقى مدرك انه في مشاعر وفي حد بيتعب وفي والولاد بيتعلموا. يعني اظن احنا عندنا مشاكل كتيره جدا بسبب ان احنا ما بنعبرش عن نفسنا. ايوه صح. لا الاهل بيعبروا عن نفسهم ما ده جزء بشكل، من بناء الشخصيه. ان انا اطلق شخص مش عارفه اعبر عن مشاعري، او بيحس انها ضعف او لازم يخبي عن ابنه. كل ده غلط، احنا بشريين مش انا مش، وبالذات الكلمه اللي قلتيها دي، مش عارف اعبر عن مشاعري، مش عارف اعبر انا حاسس بيه ومحتاج ايه. خلي بالك برضو حاسس بايه ومحتاج ايه منك. يعني انا ممكن انا بحس كذا كذا فمحتاجه منكم، لما تلاقوني داخل سيبوني ساعه كده عادي. او ممكن نعمل حاجه تانية. لو انت عندك احتياج حاجه معينه ممكن تبعت لي بالواتساب وانا هرجع اكلمك فيها، او يعني اتفق من اتفاق ايا كان الاتفاق هو ايه. بس وقول انا دلوقتي عايز اقعد ارتاح واكل ومحدش يتكلم معايا قبل ساعه، انا بعمل كده. الامهات بقى بتعمل ايه؟ بتفتكر ان ده هي اثرت في هي امومتها، وبعدين تبتدي تسيب نفسها تضغط وتروح منفجره في العيال. صحيح. وبعدين تسلي بقى اول ما يحصل الانفجار ده يقولك ده اب قاسي، دي ام مش فاهمه، دي مش عارفه ايه، ده ايه. بياخدوا خلي بالك من حاجه برضو، الفكره بتاعت الضرب بالشبشب اللي احنا ايه. هو ليه الضرب بالشبشب وحش؟ يعني ليه ما نربيش عيالنا زي هذا ما وجدنا عليه ابائنا؟ لان احنا زي ما قلنا لقينا في منتج التربيه بالاسلوب ده ان انا شخص مش عامل الحاجه الكويسه الا لو في عليها حاجه تعملها، ومش هيبعد عن الحاجه الوحشه في رقيب لازم هو اللي بيحرك. ادي واحد. الحاجه التانية، الحاجات الكتير بقى اللي مش عارفين الحاجات الاضطرابات التانية والمشاكل النفسيه الكتيره اللي بنلاقيها نتيجه ده، من ضمنها انه شخص مش عارف يعبر عن مشاعره. اعتقد ان دي اكبر سمه لو يعني ينفع ان انا اقول انا بشوفها عند غالبيه الناس اللي بقابلهم في ومش الحياة. عارفين نتفاهم. خلي بالك انا شايف ان انا الطريقه اللي هعرف اخد بيها اللي انا عايزه ان امد ايدي، او ان انا الطريقه اللي هعبر فيها عن غضبي. ما هو انا شايف ابويا او امي لما بيغضب بيمد ايده، يبقى المد الايد ده عباره عن ايه؟ طريقة تعبير، وسيله للتعبير عن الغضب. في حين ما ينفعش يبقى وسيله على التعبير عن الغضب. هتلاقي الناس زي ما انت شايفه كده في الشارع جريمة. ده زنق على ده، ينزلوا يتخانقوا مع بعض، هيكسروا بعض. ما بقى ليه يا جماعه في ايه؟ عشان ده زنق على ده. يعني الموضوع ابسط من كده بيك. وبعد ما اتخانقتوا ايه اللي هيحصل؟ كل واحد فيكم ياخد عربيته ويمشي. مش خير يعني ايه بعد كده المنتج من ده؟ فمن ضمن يعني حاجه، شوفي انا كل شويه اقول لك على حاجه من الحاجات اللي احنا بندي تشوز يور باتل. مش كل معركه هنخش مش كل حاجه نخش نتكلم، مش كل حاجه اخش يعني اختار الحاجات اللي تخش تتكلم فيها، الحاجات اللي انا عايز اوصل منها نتيجه. ما فيش ده زنق عليا وانا زنقت. ما ده ذكاء اجتماعي ليه علاقه بالتفاوض والقرايه والهدوء حاجات كتير قوي يا سما. انا اكلم يعني بقول لك ده شخص انا هقابله هي مره واحده في حياتي، ممكن اقول له الزنقه دي، التزنيقه اللي زنقها
وبعدين نزلنا اتخانقنا، ايه اللي هيحصل؟ ولا حاجه، مش شفتوش تاني بعد كده في حياتي. نعلم ازاي الولاد، او سوري انا اسفه، نعلم ازاي اولياء الامور انه الاستقرار النفسي وبناء الشخصيه اهم بكتير من الدروس الخصوصيه، من الدرجات في المدرسه. تخيلي بس، تخيلي كده لو احنا بس فكرنا بس دي تتحل، انت متخيله كم الانفاق من الوقت والفلوس والارهاق العصبي والضغط اللي بتتحمله ملايين الاسر المصريه، حاطه كل اهتمامها في الدرجه اقول لك على والمجموع. حاجه، وصلي لغايه السجن وشوفي كام حد مسجون من علية القوم، كام حد مسجون وصل لمرحله ان هو عمل جريمه او عمل حاجه غلط وهو دكتور في الجامعه، وهو طبيب بشري، وهو مهندس، يعني اللي هي مستويات التعليم العاليه. يعني انت مش هتلاقي في السجون مستويات اللي هو ما اتعلمش في حياته، انت هتلاقي المستويات دي بتحصل، اللي هو اتعلمته احسن تعليم ودخل اللي مش عارفه جبتوا مجموع. لا وعلمته في احسن مدارس ودخلته احسن جامعات، وبعدين في الاخر حصل ايه؟ عمل حاجه دخل بيها السجن. اه يعني احنا دي دراسه صغننه كده، يعني حاجه كده صغيره. طيب كام حد فتح الباب وطرد امه مش من الباب، من البيت؟ كام حد ما بيسالش عليها اصلا، مش عليها خالص؟ كم حالات الطلاق بقى؟ هتلاقي نسبه كبيره جدا من حالات لانهم مش عارفين يتفاهموا مع بعض، اخلاقه وحشه، مش عارفه بيمد ايده، طب اصل هي مش كلهم عارفه ايه، متعلمين ومقتدرين وجابوا وكلهم مجموع. وجابوا كلهم مجموع. متعلمين ومقتدرين وتعلموا في احسن المدارس واحسن الجامعات، وفي الاخر بنتطلق. وفي الاخر انا احيانا كتير بيقعدوا قدامي ببقى شايفه يا جماعه نتفاهم، يعني حاجه تافهه قد كده بنتطلق عشانها، او اصل احنا مش يعني مجرد ان انا الجمله اللي لسه بنقولها مش عارف اعبر انا محتاج ايه، مش عارف اقول انا بيحصل ده بيحصل عندي ايه كل ده يعني. كان ممكن يتحل لو اشتغلنا من الصغر على بناء الشخصية وحته الطفل. كمان، وان انا ابقى متقبل ان لما فلان يقول لي انا احتاجي كذا ان انا اديهوله، ما هو ده بقى العطاء والخدمه اللي احنا كنا بنتكلم عنه. ما تديليش اللي انت عايز تديهوني، اديلي اللي انا عايز اخده. بالظبط، ابسط حاجة. انا محتاجه كذا ده، ولما ما بيبقاش موجود انا بحس بكذا، طب ما اديهولها، طب ما اديهوله. يعني انا عندي حته ان انا اجي، هي مش يقول لك مش هاجي على نفسي، ما ده الحته بتاعت العطاء والخدمه، ان انا ممكن اجي على نفسي حته علشان خاطر البي احتياج معين عند اللي موجود قدامي، اللي احنا قلنا عليه ايه، عطاء هبتدي من الاسره الصغيره ثم الاكبر ثم الاكبر ثم لغايه العالم كله، من الوطن للعالم كله. يا حاجات بصي بقى كل ده وقولي الله، اقول لك انا احنا نعلم بقى ايه اللي احنا محتاجينه، تيجي تقولي الشخص ده عشان يبقى ناجح كزوج فمحتاج يتعلم واحد اتنين تلاته اربعه خمسه، نعلمه امتى بقى؟ هو بعد ما طفل. كبر. بعد يعني فكره ان انا اربي العاده احسن بكتير او اسهل بكتير من ان انا اصلح العاده. عشان اصلح العاده خلي حد مدمن عايزه اتوبه من الادمان، موضوع كبير، انما اعمل له اصلا وقايه من انه يخش في الادمان. هو ده الكاركتر اديوكيشن، هو ده الكاركتر اللي هو بيسموه ايه، بروتكشن اديوكيشن. بعمل له وقايه قبل ما يخش. من الحاجات بنعلمه ازاي يتعامل مع حاجه، من الحاجات بعلمه ازاي يتعامل مع الحريق، ولا يخش في الحريقه ويحصل زي ما حصل في مره من مرات قطر مش عارفين يلحقوا الناس اللي ولعت، مش عارفين يعملوا حاجه، بس ما اتعلمتش اما يبقى في حريقه اعمل ايه. يا نهار ابيض، شوفي كام انسان كان ممكن انقذه، وكم بني ادم كان ممكن ما يتحرقش كل بالنسبه الكبيره عشان انا مش عارف لما يحصل حاجه زي كده اعمل ايه. اعمل ايه؟ ببساطة كده نقول للأمهات ما تربوش زي ما تربيتوا، ما تربوش بالفطرة. للأبهات شكوا سألوا، يعني لو انت عايزة بس يا جماعة احنا ولادنا من اللي انا بشوفه مش متربين انا هسال كما حضرتك يجب. سؤال. زمان قوي كان في مدارس الحكومه ومدارس الراهبات، وبعدين طلعت المدارس النموذجيه. اما طلع المدارس، فكره المدارس الخاصه، الاهالي بقت بتعمل ايه؟ بتسال المدارس الخاصه دي كويسه ليه؟ عشان كذا وكذا. طب ايه احسن مدرسه؟ كذا كذا. طلع بعديها الانترناشنال، ابتدينا نسال طب المدارس دي كويسه ليه؟ طب ايه الفرق بين ده؟ مش الاهالي بيعملوا كده، يعني انا عندي من الاستشارات اللي بعملها بس تدخل عشان تسالني عن المدرسه، ادخل اي مدرسه. طب حضرتك بذلتي مجهود عشان تدوري على المدرسه الاحسن والافضل ليكي ولابنك فتدخليها له، ممكن يبقى شويه مجهود كمان في ان احنا نتعلم اربيه ازاي، اكبره ازاي. يعني انت بذلتي مجهود تعلميه ماث وساينس،
وانجلش، قلت الانجلش ده لازم اعلمه انجلش مع عصير يبقى لسانه ملوي، ماشي. مش ممكن كمان يبقى حاطين شويه مهارات جنبها عشان يعرف حتى يستخدم الانجلش ابو لسانه ملوي ده، يستخدمه ويبقى شيك كده وشكله يعني ايه حضرتك ممكن تشوفي 13 و14 لسانه ملوي ومتعلم احسن تعليم، معلش الفاظه انا اسفه يعني، ولا كانك صرفتي صرف مش باين. صح. الصرف ما بانش، صح. مش باين اي حاجه من المجهود اللي انت عملتيه خالص. يعني يتكلم تحسي انه اسكت اسكت. ايوه. اسكت كام حق، ويعمل لك خناقات وتروحي ليش عارفه إيه ليه يعني. الصرف بقى جاب عملنا فيه ايه؟ لا ساعات احنا نقول ايه، مش هقول اهم هو فعلا، لان هو الجزء بتاع التعليم هو حته من بناء الشخصيه. هل انا لو ما وديتش المدرسه شخصيته مش هتتبني؟ هتتبني، بس ازاي؟ على اي لو انا أساس؟ عندي بقى اب أم. او ام، خلي بالك هو في ساعات كده بتيجي حاجات بالفطره، يعني في ساعات ام تقولي انا عملت كده، اقول لها انت تمام يعني، انت ماشيه ايه ده قلبك هي دليلك زي ما على بيقولوا. فكرة هي المشكلة ان الفطرة باظت. اه انا رأيي ان الفطرة كانت احسن، الفزلكة يعني الغلط هسألك هي اللي سؤال، بوظت كل هل حاجة. الولاد او الشباب اللي اتربوا في الغيطان ما طلعتش شخصيتهم مبنيه؟ طلعت عشان في نمط من الحياة، في مسؤولية بشكل ما على كل أفراد الأسرة، وفي روتين، وفي مهمات بتتقسم على العيال من وهم ما صغيرين. غير المدرسه بقى اهو، ما جيناش ناحيه بالظبط. المدرسه، ما جيناش أنا مقتنعة على ساعات فكرة. تلاقي اللي اتربى في الغيطان ده اجدع من طبعا اللي علمتيه في أنا المدرسه احسن. مقتنعة إن أنا عشان أعلم ابني المسؤولية أنا ما ينفعش أبقى قاعدة طول النهار على السرير. يعني مستحيل. يعني قاعدة وعندي شغالين بيخدموني مع كامل الاحترام وما عنديش دور في الحياة، ولا لولادي ولا للمجتمع اللي أنا فيه، ولا بتعلم حاجة معينة، اسمي قاعدة في البيت. لا، لأن الست اللي كانت في الريف اللي قاعدة في البيت كان عندها مهمات وعمل ومسؤوليات كانت كبيرة وكان جدا. كل عيل بيتولد عندها او بيجي عندها تبتدي تشيل ده هيعمل كذا، صح. يعني كل واحد ليه دور، صحيح. كل واحد ليه. وان بنات وصبيان على فكره. المحاكاة هي اعظم مربي، لانه انا هقعد اقول لك خليك مسؤول وانا وخلي مش بالك وفي مسؤولة. جزء من الموضوع ان هم ايه بيبذلوا مجهود، في مجهود بيتبذل، والمجهود ده بيحصل له تقدير عليه، ان هو ما هو لو ما امشي وراح مش فانا تبتدي تقول انت دورك يعني بتحسسيه بطريقه او باخرى، مش لازم على فكره اقول له انت مهم انا ممكن اوصل انا ده بسلوكي. محتاجاك، لما بطلب منه وبشغله في حاجة انا محتاجاك. اقول لك حاجه من الحاجات مثلا برضو اللي بنعمل كل شويه، يعني لما يجوا الولاد يخشوا الفصول مثلا اقول لهم ladies first، أمم. هندخل البنات، بقوا البنات بقوا الولاد الاول ايه اشمعنى مش عارفه ايه بتاع ايه وبعدين نرجع نفهمهم ليه بنخلي الليديز، وانتوا المفروض الاقوى، وانتوا المفروض اللي وانتوا تقدر تستنى عنها مع خلي بالك مع بناء العاده، ان هم ابتدوا يتعودوا انه اللي هيدخل الاول او اللي هتعدي الاول they are the ladies، يعني انا ما بقولش عليهم البنات، بقول عليهم ladies، وبقول للولاد gentlemen. اوكي، يحصل ايه بقى؟ شوفي بقى اللي احنا بنشوفه دلوقتي، في المواصلات وفي في الحياة فرق العامة. كبير جدا لما بنبتدي ان احنا واحنا سوق من هم كده بتيجي يعمل ايه، يقولوا انا انت جنتلمان. الراجل الجنتلمان يعمل كده ولا يعمل كده؟ في دي حته بقى ايه، ارجع تعالي علميها بعد ما بقى. هل يصح ان يكون الحافز ان انا اكون فخورة بيك وبس احدد ابقى فخورة في ايه؟ يعني مثلا عشان انا اوقات بستخدم، فانا جا في بالي برضه استفيد يعني يا سمر واحنا قاعدين، يعني انا مثلا ما بيفرقش معايا جاب درجات ايه، يفرق معايا عمل اللي عليه ولا لا، وبقول خلاص انت عملت اللي عليك، نبقى نبص على القصة دي حصلت ليه، نذاكر قبلها، ننام والى اخره. لكن لو عمل تصرف اخلاقيا فيه مشكلة، بقول ان ده اخلاقيا يعني انت تعديت على حق غيرك او عملت كذا، بس انا كمان انا ابني ما يعملش كده. هل جملة ابني ما يعملش كده لو فيها او انا فخورة بيك، ودايما اقول فخورة بيك دي على تصرف ملوش علاقة بالدراسة، هل ده يعتبر ممكن ياخدنا الضغط على العيال شوية؟ انا فخورة بيك، بس انا فخورة بكذا كذا كذا انت بتعمله. بالظبط. تمام، انا فخورة ان انت بتساعد اخوك، انا فخوره ان انت بتساعدني، انك ساعدت فلان، انا انك فخوره عملت انه كذا. بيتقال لي ان انت بتعمل كذا في المدرسه، انا يعني ان بس انا ده ما بيدخلش بتصرف. شويه في حته الجزره شويه؟ لا انا بقى عارفه ايه الفرق بين بين الجزره وبين ان انا بعمله في الجزء بقى الايجابي، ان انا ما بقولوش اعمل عشان تاخد، بعد ما يعمل بديله فجاه. ايوه هو صح. بيتفاجئ بيا كافئته كنتيجه. بيتفاجئ بيا كافئته، مش لازم مش قضيه ماديه، كافئته معنويا بان انا
عملت له تقدير، أيوة. عززت السلوك الايجابي بطريقه او باخرى. على فكره في جزء من التقدير ده ان انا اقول له هات حضن بقى، صح. يعني ده خد بوسه بقى، يعني صح. يعني دي بس عملت ايه؟ عشان قلت له عشان انت الفخر. عملت ده، مش عشان انت ابني. يعني هو طبعا انا بحبك في كل الاحوال طبعا. خلاص، مش بتكلم على انه انا لو عايزاه عشان اعزز سلوك معين عنه فبقول له انت انا فخوره بيك عشان انت عملت كذا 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 كذا، تمام. وانه فكره ان انا مش انا بحبك في كل الاحوال حتى وانت بتغلط، انا بحبك. بس انا ببقى انا مش فكره ان انا بقى الجمله بتاعت انا ابني ما يعملش كده، لا هي مش سليمه قوي. هي مش يعني انا ليه؟ لان احنا كلنا بنغلط، كلنا بنغلط، انا بغلط وانت بتغلط وده بيغلط، كلنا بنغلط. وهتفضل ابني. بحب حتى وانت غلطان انا بحب، بس احنا انا بساعدك ان احنا نحل المشكله بقى. يعني نتج من الخطأ بتاعك في مشكله لازم نحلها. إيه، انت كسرت حاجه زميلك، انت كلت الايس كريم بتاع اخوك وما عاقبوش بقى ايه بعقاب ملوش علاقه بالموضوع، يعني محبوس ومحروم من مش عارفه ايه ليه علاقه بالموضوع. انت كلت الايس كريم بتاع اخوك صح، اشتري له غيره، صلى. أيوة. بكره مصروفك هتشتري له أيوة. غيره. لازم يتحمل نتيجة الفعل نفسه هو وعليه يا إصلاح. ماما انت عملت كذا، انت تحمل نتيجه تصرفك. وساعات اسيبه يفكر هتعمل ايه. يعني انت محتاج تتحمل دلوقتي نحل المشكله دي حصل مشكله مع فلان او مع كذا او مع كذا، انا زعلت انت هو عمل معايا انا المشكله، يعني هو مثلا قال لي كلمه مش حلوه، الكلمه دي زعلتني، انت هتعمل ايه دلوقتي؟ المفروض فكره ان انا اعلمه انه لازم يصلح خطأه ويتحمل نتيجته ويراضي ويجبر خاطر اللي ضايقه او اللي جار عليه. هنا انا بعلمه انه الخطأ ده ربنا اللي قال مش انا، ده صحيح. ربنا اللي قال، يعني ان كلنا بنغلط وكلنا بنتوب يعني وكلنا بنصح. ليه ان انا اغلط عشان اصلح عشان اتعلم. وهو اصلا احنا كلنا بنتعلم ازاي؟ بان انا بغلط تراين ايرور، فبجرب وبجرب. فكذا فطلعت غلط فجرب حاجه تانية. كل الحاجات الاكتشافات اللي حصلت في الدنيا وصلنا لها ازاي؟ باني بجرب لقيت دي نجحت، جربت لقيت دي مش غلط. فهي الفكره ان احنا الخطأ وسيله للتعلم، ان انا احط له كده الخطأ وسيله للتعلم. دي انا بقى بعمل ايه بقى؟ اقعد مع نفسي بعد ما تغلط، تقعد مع نفسك وتقول انت هتعمل ايه عشان ما تكررش ده تاني. عايزني اساعدك؟ قول لي اساعدك ازاي، يعني ايه اللي انت محتاجني اساعدك بيه عشان ما اكرر. لو انت محتاجني اساعد، يعني ساعات اللي ما بيعرفوش يتحكموا بغضبهم قوي يقول لي ما غصب عني، اقول له طب اساعدك ازاي، اعمل ايه، وابتدي افكر معاه ونعمل بنسميه برين ستورمينج او عصف ان احنا ايه نفكر ازاي. طب ايه رايك ممكن نلعب لعبه تساعدنا ان احنا نهدى مثلا شويه؟ يعني انا بشجع جدا ركوب الخيل. ركوب الخيل من الحاجات اللي بتساعد على انه الولاد اللي هم اللي فيهم غضب وكده ان هم يبقى. طب ايه رايك ان انت وقت ما تغضب تعمل تايم اوت فول؟ انا ممكن اشاور لك واقول لك في ودانك محتاج تهدى، يعني اساعدك ازاي عشان تحل انا بساعدك عشان تحل مشكله. عشان كمان نتعلم ان فكرة الخطأ والتعلم منه دي عملية مستمرة لآخر يوم في العمر، مش بس وانت صغير. صح. وعشان نتعلم ده، انا كأب وأم مش إله، يعني لما أغلط ما نغلط. أنا برضو بشوف إن تأليهنا كده إن إحنا لازم نبقى خارقين. عارفة الأم لازم تبقى فظيعة قادرة تحقق الأحلام، الأب ده لازم يبقى سوبرمان. ده جزء منه بينعكس على أولادنا بإنهم بيتعاملوا معانا على إننا هم كمان خارقين. لا، إحنا كمان بنغلط، بنتعلم. ما أنا كنتش أعرف. يعني صعب إن إحنا في نقاش مع أولادنا تبصي تلاقي الحوار لا أنا ما كنتش أعرف، أو شوف لي ده، يا على شوف لي ده اللي انت دلوقتي كمان قلتي لي ان انت بالطريقه دي. يعني انا لما بعمل ده يا سمر كنت بعمل ده من باب ان انا اوريهم ان انا بشريه ان انا انسانه وان انا بتعلم، فهم كمان ياخدوا نفس الطريق ويتعلموا. بس انا عرفت منك النهارده ان انا كنت بديهم اهميه كمان، كنتش اعرف. يعني انا بعلمه بس ان هو يفضل يتعلم زي طول عمره، بس انا كمان وهو بيساعدني انا معرفش في انت مسؤول عن الجزء ده، دور لي عليه. انا لما اتوه كده في البيت ومش لاقيه تليفوني او ممكن تشوفوا لي انا بضيعه على طول. انا وانا بعمل ده كنت بس بحاول اوريهم ان انا عندي ضعف انساني طبيعي. خلي بالك من حاجه كمان، لما بتعلميه ان انت على طول تفضل تتعلم هيفضل كل ما يواجه مشكله يدور يتعلم ازاي عشان يحلها. ده منهج. يعني لو جه
وصل ان هو في شغله مش عارف يعمل حاجة معينة، هيبتدي يعمل ايه؟ يدور يدور. ان هو يتعلمها ازاي. لو وصل انه في علاقته الزوجية في حاجة مش عارفة تمشي، قبل ما ياخد القرارات بتاعت ان احنا خلاص مش نافعين لبعض، هندور على اننا نروح نحاول نحلها عن طريق نتعلم ان احنا نبقى علاقتنا دي نديرها ازاي. قبل هي بقى نفس الفكرة لما يبقى اب. لو لقيت نفسي مش عارفة اعمل اتعامل مع ابني، ادور على حد متخصص اقول له علمني انا ازاي اتعامل معاه. يعني احنا ايه الحاجات اللي بتجيلنا بعد ما خبطت راسها في الحيطه في انه عنيد وما بيسمعش الكلام والمدرسين كلهم بيشتكوا وايه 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 وايه، جات تتكلم. طبعا بنحل، طبعا بنحل. وبعدين بتلاقي الموضوع هي مجرد انها فهمت شويه حاجات. هو بيعمل كده ليه؟ ساعات لما طفل مثلا يعمل تصرف ما في المدرسه صعب او حاجه، وبعدين اجيبه انا اهم حاجه عندي اعمل ايه؟ اسال انت عملت كده ليه؟ يعني مش عملت كده ليه الحاليه اللي ورا السلوك. الدافع. فساعات يبقى علشان خاطر ماما بتتضايق لما بيشتكوا لها مني وانا عايزه اضايقها عشان هي ضايقتني في حاجه في البيت. تصدقي بيحصل. دول تلاقيهم امتى بقى؟ هنقول لماما قولي لها. انت عارفه انا اعترف لك بحاجه، انا عمر ولادي ما عملوا معايا ده، بس انا عملته مع مامتي. تخيلي انا مره، غالبا اعترفت لها ولا هي تعرف، انا مره وانا في المدرسه خدت خاتم من خواتمها، خاتم غالي، خاتم حدفته من الشباك عشان انا كنت شايفه انها بتميز بيني وبين اخويا الولد، وكنت متضايقه منها جدا. هي بقى هي ممكن تبقى ايه عماله تفكر. وفاكره كويس قوي، بصي الحادثه دي انا فاكراها كويس قوي، ما انساش ان انا عرفتها ان انا عملت ده عشان اضايقها. مره من المرات اب كبير بيشتكي لي ان فضلت شايلاني ما اعترفتش. خلي بالك هي ايه ساعتها، هي ما كانتش هي عماله تعاقبك على انك رميتي الخاتم. ايوه فضلت هي مش- شايلالي لغايه دلوقتي ان انا رميت لها الخاتم، بس ابدا ما قالتش انه انه اللي هي وعلى عملته. فكره الموضوع بالتفضيل بين ده اخين قاتل. دي بصي احيانا بتبقى حاجه من الحاجات اللي بتعمل ريفين. بتعمل ايه؟ انا عايزه اضايقها، انا عايز اصلها قالت لي لا على كذا، اصلها منعتني من كذا اصلا. هقول لك حاجه من الحاجات بقى اللي ممكن تتفاجئي بيها. مره اب كبير حد لابنه بعد ما فده بيشتكي انه بيتاخر عليه، بيتاخر عليه يعني يطلب يعني ما يقول له تعالى على الغدا كبر وجوز فيجي متاخر عليه يتاخر. بعدين مره من المرات بساله قال لي اصل انا وانا صغير في المدرسه كان بيتاخر عليا، كان على طول بيتاخر عليا. اشمعنى يعني لما ما يستنى زي ما انا كنت بستناه وهو صغير ما يستناني تحصل هو صح. وراه ايه يعني؟ ما هو كان ساعتها بيبقى شايف انا ورايا ايه يعني، ما اقعد استناه في المدرسه وافضل قاعد لغايه ما افضل انا والسكيورتي بتاع الفراش في المدرسه فاضل انا وهو لوحدنا على ما يدور يجيلي. فطب ايه المشكله هو رايه؟ بتبقى مع انه كان حاجه زي دي، لو كان قال لابنه انا زعلان قوي، انا اسف، انا مش ايوه. قادر، بصي بس كلمه قلت ايه؟ انا اسف، ان انا انا بقولها كتير، اتاخرت. انا اتاخرت، بس ده غصب عني، الولد هيقدر، بس انك وممكن مش بتتعامل بالظبط، على انه وممكن لو ده ده روتين هيحصل كذا مره ممكن اشرح. إيه؟ يعني اقول انا مع الاسف انا ظروفي كذا، انا شغلي ظروفي بيخلص كذا، الساعه كذا، فعلى ما اجي هتاخر النص ساعه دي. ده قصدي انه ممكن تعمل ايه على ما اجي؟ صح. يعني ممكن تشغل وقتك بايه على ما اجي؟ يعني دي على فكره ده بنشوفه في المدارس كتير. اولاد بيفضلوا مستنيين اهاليهم نص ساعه وساعه الا ربع وساعه بس عارفه مستني. هترجعي تلاقي المشكله فين؟ في التعبير عن النفس. ما هو احنا بقى بنقول هتلفي هي تلفي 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 طبعا. تلاقي انه الاب شايف انه مش قادر لا وشايف ان يتواصل. انا الحاكم بامره، انا ده مفعول به، انا فاهم كل حاجه وانا عارف كل حاجه وانا اللي كذا في كل حاجه. هو ايه المشكله لما يعني فكره ان انا ما وضحتلوش انا ليه بتاخر، انا ما اديتلوش اصلا لا اهميه ولا اهتمام ولا اي حاجه بانه اشرح له انا بتاخر ليه. لو هتفتكري حاجة كده كنت شايفة انها مش حالة بعينها، لكن سلوك كان مدمر، وعايزة ادي للناس مش امل، عايزة اوريهم قد ايه اللي احنا بنقوله ده مش كلام، مش كلام بجد، ده مستقبل البلد كلها، مش بس الولد، ده مستقبلنا كلنا قدام. كان عندي انا ما انساهوش برضه ده، ولد كان وهو بيلعب كوره بيقطع زمايله، بمعنى بيتعصب للمرحله ان بيمد ايديه لمرحله انه بيخربش زمايله لدرجه انه يجيب منهم دم، يعني يعورهم يجيب منهم دم. وبيتعصب باقل حاجه يعني مش
وبعدين لما جبت مامته قالت لي بابا بيضربه ضرب مبرح، يعني لدرجة انه بيعلم. نفس الولد ده كنت تلاقي شنطة المدرسة بتاعته الشيتس بتاعه عاملة كده، كتبه عاملة كده، طبعا محدش بيحبه في صحابه. درجاته كلها تحت الأهم بقى بيتهته من كتر العنف اللي هو تواجد، بيتهته يعني يجي علشان يجمع الجملة بيتهته. انا اول ما الام جات لي قلت لها انا هطلب منك حاجه واحده بس. هي طبعا بتعمل ايه؟ بتسلم الولد لابوه تسليم اهالي، كل ما يعمل غلطه او حاجه غلط تروح قايله له، وهو ما عندوش وسيله اخرى يتفهم بيها غير عشان ايه. ما تضربش هي، يعني يبدو انه لا مش هي شايفه، هي دي هي ما عندهاش حيله، ايوه ايوه، ما ده عندهاش قصدي ادوات. بالمعنى. يعني انا دايما ليه الام بتلجأ لده، لفكره انها بتضرب او تزعق او ان هي تسلمه تسليم اهالي لابوه، او ما عندهاش ادوات تستخدمها، هي مش عارفه تعمل ايه. فهي شايفه ان هو ده الحل يعني. ف هي مع كل ما يغلط تروح. طلبت منها حاجه واحده بس، قلت لها ارفعي ايد بابا عنه من فضلك. ولما حياه ابتديت اتكلم معاها ايه الخطا اللي ممكن يعمله، الطريقه ان انا اهذب السلوك بطريقه مظبوطه ازاي. بس عايزين نوقف الضرب. انا على فكره مش مع تاني التربيه الايجابيه او ان انا همنع الضرب، مش هعاقب طبعا. بس هعاقب باللي يخليه يتحمل نتيجه تصرفاته، وانا في منتهى الايه وانا هاديه كده، انت هتعمل عمل ده كل اللي طلبته. ومعايا بقى لما هيحصل كذا 1 2 3 هتعملي كذا، يعني الطريقه اللي هي بتاعت التهذيب المظبوطه. وبعدين ابتديت مسكت عملت ميتنج للمدرسين وطلبت منهم ان هم يركزوا على الحاجات الايجابيه اللي في الولد ده، لان هو طبعا السيلف ستيم بتاعه كان ضايع وعنده مشاكل كتير، يعني كانت كلكيعه بقى في ظهرنا. فاحنا هنركز على الحاجات الايجابيه. وكانت في حته بقى دايما المدرسين يعملوها ايه، يقعدوا يقولوا النمر قدام الولاد مع بعض، مش هنقول سلم الورقه خلاص، مش هنقول ده جاب كذا وده جاب كذا وده جاب، مش هنعمل كده. ونقدر والله انت كنت المره اللي فاتت جايب 4، المره دي جبت 5، نقدر. او انا اساعدك ازاي عشان تجيب او يعني نتعامل بطريقه ايجابيه. ادي 2 3. طلبت من حد من السكيورتي اول ما يتعصب يناديني. يناديك انت؟ ساعة ما يتعصب يعني انا كنت دايما حاطه، عشان هو انت بتاخدي فتره يعني هو كان ترابل ميكر كان كبير، عامل طبعا. مشكله كبيره انه عمال يأذي اصحابه، عمال يأذي زمايله في الفصل بانه بيعورهم، يعني مشكله. فطلبت ان يبقى في سكيورتي واقف دايما في ماتشات، وهو في الغالب كانت بتبقى ماتشات الكوره يعني، انه يبقى في دايما سكيورتي واقف في ماتشات الكوره يلحقوا قبل ما يعمل يعني ويناديني. وكنت باخده على طول اعمل له كوتشنج انه ازاي يتحكم في غضبه. انا مقدره ان انت غضبان، انا مقدره ان انت زعلان، بس هل الموضوع يعني تعمل ازاي؟ خد نفس، هدي معايا دايما حاجه كوبايه ميه او ازازه ميه، خد ايه كده، بحيث ان احنا ايه نحاول ان احنا طب والنتيجه. طب كان بيتجاوب معاكي لما كنتي بتحاولي هو تهديه؟ كفايه انه اترفع من عليه الضغط السلبي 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 السلبي، ضرب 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 انتي ضرب، وقفتي الضرب مدرسين ووقفتي عمالين يذموا فيه الذنب. وعمالين ومقللين من تقدير منه، لان هو اصلا ضعيف في المدرسه، هو اصلا وعمال بقى عمال يعمل سلوكيات سلبيه تضايق زمايله. فيتعاقب اكتر فعمال ويتذم اكتر. نلف بقى في الدايره، عمالين أيوة. كل شويه يطلعوه ياخد ديسيبلين، عمال كل شويه ياخد عقاب، كل شويه ياخد كده. ومن الناحيه التانية في البيت عمال يضرب وعمال كذا وعمال كذا، ومحدش يقول له كلمه عدله، يعني محدش يقول له كلمه حلوه، محدش يقول له انت كويس في كذا، محدش يقول له انت جدع في كذا، يعني 180 درجه حتى تحتها راحت. عارفه ايه بني ادم كان طالع بيعمل كده يعني 180 درجه تغيير تام. حتى الشيت ما بقتش متطبقه ومتكربشه، مستواه الدراسي ابتدى ان هو يتقدم، لانه ابتدى يحس انه ايه الناس دي مقدره، طب عايز يبذل مجهود، لانه بقى كيرلس بقى مش فارق معاه اي حاجه. فابتدى ان هو عنده استعداد انه يبذل مجهود عشان خاطر الناس اللي مقدراني، عشان الناس اللي عملت لي احترام، عشان خاطر ابتدي نقول له على حاجات ايجابيه فيه. مش لازم تبقى مدرسه، مش لازم تبقى الدراسه، مش لازم تبقى في الامتحان، يعني ممكن تبقى حاجات تانية ايجابيه. وابتدوا بقى شويه بشويه ان احنا زمايله يحبوه. 180 درجه 180 درجه. انت متخيله انا يعني الولد ده لو ما كناش اشتغلنا عليه، انا متخيله الولد ده كان ممكن في يوم من الايام السجن بسبب حاجه عملها. طبعا. يعني كميه العنف اللي كان بيطلعها
والاذى اللي كان بيعمله للي حواليه. وكنت متخيله انه كان دخل الكلام ده، احنا عملناه قبل سن المراهقه، يعني كان في تقريبا في 4 او حاجه كده، يعني حوالي 9 سنين او 10 سنين. لو كان دخل في سن المراهقه وهو بالسن وهو بده، كان طلع روح اهله. لان احنا ما هو انت بقى بعد ما يكبر ويعرض هيحصل ايه بقى. انا كنت ساعات اشوف ممكن ام تجيلي. هينشف على اللي بيعلمه، هيبقى شرس اكتر، والسيطرة عليه انا هتبقى في اصعب. امهات ممكن تيجي تقولي الاب وابنه بيتخانقوا في البيت خناقه رجاله كبار، بالظبط. ضرب بقى يعني، والامهات بتتضرب. ضرب طبعا. اب وابنه. ايوه، ما أيوة. هو عركة. ابتدى بقت خناقه، في حدوته كبيره. ف وحتى لو كان، يعني انا كنت متوقعه ان احنا لو ما كناش حصل التدخل ده، كنا ممكن وصلنا لده، اللي هي العركات دي، اللي هي ممكن بني ادم بعد كده بمنتهى البساطه دخل عمل حاجه كبيره قوي. اخر سؤال، عشان انا عندي، مع ان انا مش عايزه ابطل كلام معاكي. البنات والولاد، الفرق في مجتمعنا اللي ممكن يكون له دلالة على طريقة تربيتنا لبناتنا. انتي بتشوفي المشاكل عند البنات عاملة ازاي عن الولاد؟ تقصدي انه المشاكل الولاد عن البنات، اه. ولا تقصدي الطريقه بتاعتنا في ان احنا بنطلع البنات لا غلط لا او الصبيان لا لا غلط؟ لا، انتي بتوصلك المشاكل، انتي مم. بتشوفي الكاركتر، بتشوفي الشخصية. العيوب اللي بتبقى موجودة في بنى شخصية البنات مختلف ازاي عن الولاد؟ حاجتين مهمين، انا هقول اتكلم عن اصعب الحاجات. ايوه. الحاجه الاولانيه، البنات دول كتله من المشاعر. هو ربنا خلق الست كده، كتله من المشاعر. خلاص. بنيجي في الفتره بالذات بتاعه المراهقه مع الهرمونات والشغل بتاع البلوغ الهرمونات اللي ولا؟ بيحصل. ايوه. انا اسف في اللفظ، خزان احزان. مم. يعني يبتدي ان هو ايه يعني، بيبقى جواهم كمية مشاعر كتيرة جدا، للدرجة ان احنا ممكن نوصل في السن ده ان احنا نعمل كذا كلاس، نقسم الصبيان عن البنات واحنا بنتكلم عن ده، عشان بنات عايزة ويتكلموا بقى ويتكلموا، وفي الغالب بيبقوا مكسوفين يتكلموا فيها قدام حد. مم. فساعات نقول لهم طب تكتب ومش عايز حد يشوف الورقة. مم. ففكرة التعامل مع في البنات انه هما بيكتموا مشاعرهم، وبتبقى مش عارفة تحددها، الديفينيشن مش واضح، توصفها. مش قادرة، مش عارفة لا تحددها ولا توصفها ولا تحدد أسبابها، ولا تقدر ولا قادرة إنها تكنترول إنها تخرج منها. ده موضوع كبير. لو ما اشتغلناش عليه بقى في السن، بيفضل بقى تفضل الست طول عمرها تحس ان انا عايشه في عالم لوحدي، وهي في محدش انفصام كده، حاسس مش حاسس بيا. بيا. ايه ده، هي بتبدأ من هنا؟ يا نهار ابيض. ههج واسيب لكم البيت. يا نهار ابيض. ده انت جاوبت. محدش هيعرف لي طريق جوه. ايوه. فهي بتبقى جزء من ان انا ما بتبقاش عارفه ده جزء. الحاجه التانية بقى، البنت غير الولد. التربيه بتاعت انه بطلع البنت ب100 راجل مش صح، مش صح. البنت ليها مواصفاتها وليها شخصيتها وليها الحاجات اللي تبقى شاطره جدا فيها. يعني احنا بنشوف البنات اشطر في حاجات كتير، حاجات كتير جدا يعني. ودايما بيبقوا سابقين الولاد على فكره، يعني في نفس السن تلاقيهم دايما سابقين الولاد، اكبر في العمر العقلي عن الولاد مثلا. ففكره ان انا اطلع بنت بص بقى ايه، واخده سنه استرجال كده شويه، ان انا اساوي في طريقه ان هي زيها زي الولد قوي، لا. لا، اشرحي لي دي بقى. ما هي على غلط على الولد والبنت. يعني ما تيجي تقولي للولاد في سن معين البنت الاول، ما يرضاش، ما انا زيها، لا مش زيك زيها. اما تيجي تقولي للولد، لما حتى يعني ساعات يقولي ما هي قالت، اقول له حتى لو هي قالت لك انت تتحكم في غضبك، ما ينفعش تقول لها كده. اشمعنى انت الراجل وهي البنت؟ ليه ربنا اللي قال كده، انه حتى جعل قرار الطلاق في ايد الرجل وما جعلهولوش في ايد الست؟ طب ليه؟ مش ده شوية عشان الست ما بيشيل؟ بتعرفش ممكن وقت الانفعال ما تعرفش هي بتقول ايه، يعني طلقني، طلقنا، وبعدين طب ما احنا نعالج ده. يعني مثلا انا هنا شوية ايه، صحيت لك بقى، صحيت لك. يعني انتي لسه بتقولي ان عندك مشاكل وملاحظات كتير، واحنا شايفين ده مع مواقف الآباء بعد الانفصال مثلا، وازاي بيتخلوا عن مسؤوليته. حلو. ودي على فكرة مشاعر، هو تخلى عن مسؤوليته ومارس انتقام ما من مراته او حتى لو كانوا متجوزين. طيب انا ليه اربي البنت على انها كائن ناقص شوية؟ لا، ثانيه واحده. هي تبقى سترونج بس مش اندبندنت. انا ضد سترونج اندبندنت. ده انتي كسمر ولا كتربية؟ تربيه. هي سترونج، انا هربيها تبقى سترونج، حلو. يبقى عندها صمود نفسي، حلو. وتقف في وش المشاكل، بس وتعرف ازاي تلاقي حلول سترونج، ازاي قوية وغير مستقل؟ لا، اندبند فكره ان هي تبقى، احنا على فكره
الرجل والمرأة، الذكر والأنثى، احنا بنعتمد على بعض، حلو. بنسند على بعض. وما نقدرش نستغنى عن بعض. فبطلع من هم صغيرين هي محتاجة تعتمد عليا ايه فبعمله، وهو محتاج يعتمد عليا في ايه فبعمله. احنا مش مستقلين. لا، ولا الراجل يبقى اندبندنت على فكره يعني. بس هو الراجل احنا بنتكلم تمام. يعني انا هو مش انا صح، انا مش مع دي. اندبندنت سوشيالي، بس هو بيبقى اندبندنت في فكره اكتساب الرزق، وان انا يعني ان انا اعتمد على نفسي في ان انا اخرج واشتغل وكذا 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 وكذا. خلاص. حتى علشان خاطر الحاجات بقى، الرولز اللي احنا بنقولها، ما نجيش يقولك ايه انتي تدفعي زيك زيي. مش عارفة يا سمر، انا عندي بصراحة لا، في هي القصة دي تحديدا قلق، لانه لا، مش لان انا، هتدفع. هي انت مش عارفة، انت ما هي دي عارفة. التركه بقى. هي مش هتدفع زيها زيك. ليه؟ عشان الحته اللي هي مش عاجباكي، اللي هي انت اندبندنت، انما هي مش اندبندنت. لا، انا ما عنديش مشكلة تدفع زيه وتكون اندبندنت. ليه بقى؟ ليه بقى؟ لان انتي لسه بتقولي، انا باخد من كلامك، وانا هنا بقول بس عشان ابقى قلت اللي عندي. اذا كانت اذا كان في تكرار لتخلي الاباء عن مسؤولياتهم بعد الانفصال، الست لو ما كانتش مستقلة مش هتقدر هي تشيل المسؤولية، وهتتحول الحدوتة الحرب. ده مهم. احنا في زمن او الراجل اتوفى، او ما حصلش تاني نصيب، احنا بنقول او ايه؟ حصل له مشكلة. احنا بنقول ايه؟ انا بتكلم على الرزق هنا، انا احنا بتكلم على الشغل. احنا بنقول بس انها بتتكلمي على نقطة تاني. خطيرة احنا قوي. هنتكلم انها تبقى سترونج. لا سترونج. وهتعرف ان هي تكتسب الرزق ازاي، لا وهتعرف تعمل لا، مشروع بصي بقى، ازاي، انا واقفة معاكي في النقطة دي. ستات كتير قوي وبنات كتير قوي شفتهم بياخدوا قرارات ليها علاقة بحياتهم العاطفية استنادا على حتة ان انا مش قادرة اكون لوحدي مسؤولة عن تحمل فكرة الرزق تاني. يبقى والسعي. احنا تاني هنقول ايه؟ ان هي هتبقى سترونج. يعني ايه سترونج؟ جزء من انها سترونج يعني انا مش هقبل ان حد بيهني. اوكي، مش هقبل بس مش مستقلة، فانا هضطر اقبل. لا لا، ثانية واحدة. صدقيني اسمعيني بس، انا اقصد ايه؟ اوكي. سترونج في ان انا، خلي بالك، سترونج ليه علاقة بالشخصية، وديبندنت واندبندنت ليه علاقة بالاخر. تمام. صح. فسترونج هي هتبقى سترونج، وهتعرف انها تكتسب الرزق ازاي، وهتعرف انها تعمل مشاريع ازاي، وهتعرف انها تبقى قوية في وش الزمن ازاي، وهتعرف. وده بنعمله تدريبات كتير معينة. ولما يحصل انه تنفصل، ولما يحصل انه يتوفى، ولما يحصل خلاص. بس هل هي داخلة انا زيك فخش بالندية اللي احنا شايفينها دلوقتي؟ الندية غير الاستقلال. حلو. ما هو خلي بالك، الندية دي جزء منها ان ايه؟ انا شايفة ان انا زيك، مش متكاملين، مش ساندين على بعض. تمام، لكن فيها لوم هحترمك وهتحترمني. خلاص. لكن انا مش اللي احنا لسه بنقوله بقى، مش رأيي، ورأيي هو الصح. لا انا ولا انت. بالظبط. انا معاكي. انا اصل الحته انت بيجيلك، يعني احنا ما أنا يمكن ما لسه- ما قلناش أنا للناس قلتلك. ان انت بتشتغلي على الستات ما احنا انا قلنا ان انا هو انا ولا اعرف هو. حالات انت ساعدتيهم بعد الطلاق، بعد سنين جواز ما كانتش الست بتطلع من البيت وما بتشتغلش، انهارت وانت وقفتيها على رجليها. لكن احنا مش عايزين نعمل ده لما الست تبقى في الشارع او تبقى مضطرة. الفكرة كلها، هقولك على حاجة، ودي ليه انا هسألك سؤال. قولي. تبقى سترونج وعندها ذمتها المالية المنفصلة بتاعتها، والراجل قايم بدوره، يصرف عليها وعلى الولاد وكذا وكذا وكذا، ويبقى خلي بالك، اصل هي عندها دور مهم جدا. ايوه، كملي السؤال. يبقى عندها دور مهم كملي، جدا هفاجئك باجابتي بصراحه. هقولك، هي عندها دور مهم جدا. اللي طبعا. هو دورها في البيت، طبعا. اللي هو دورها في انها بتربي الولاد. طبعا. دي حاجه مهمه جدا. طبعا. فيبقى قرارها بان انا بشتغل اختياري. قد اشتغل اذا احتجت لده، او انا عايزه لده لسبب او لاخر، لكني لست مجبره عليه، عشان في راجل متحمل المسؤوليه. خلاص. ولا لا، انا مجبره ان انا اشتغل لا انا جنب الدور بتاع ان انا بربي العيال وباكل وبشرب وباخد بالي من مش عارفه ايه وايه وايه وايه. جنب ده انا مجبره ان انا اشتغل علشان خاطر انا بتقاسم معاه خلي بالك، انا مضطره. ليه؟ عشان خاطر هو انا مستقله. اجاوب. جاوب. لا انا بشتغل علشان انا مستقله وعندي دور، لكن عندي اولويات. ولادي صغيرين محتاجين ان انا اربيهم واربي نفسي
ويا ريت اعمل ده صح، انا وانتي بنشوف كوارث، هعمل ده. لكن انا عيني على حاجة انا عايزة اعملها، ليا دور، ليا اهمية، تتجاوز يبقى فكرة، تتجاوز فكرة بس ولادي. انا عايزة اوريهم كمان، يعني هم انا عايزة يبقى اكون انا. انت دخلتي اهو. ممكن ده اختيار، ممكن ده يبقى ده اختياري اختيار. الشخصي. اختيار، خلي بالك الاختيار امتى؟ انت اخترتي وقت ما ولادي صغيرين انا هعمل كده. الراجل بقى هل ينفع بس في انه حاجة تانية، في حاجة تانية، بالنسبه الراجل للرجل؟ الراجل عشان أبقى خلصت اللي عندي. الراجل، فكرة إن الراجل فقط مسؤول أو هو المسؤول الأول عن الرزق دي، ويمكن ده رأي يفاجئ الناس، أنا بشوف إنها كمان حمل كبير على الراجل، حمل شديد. مش احنا هو بنشتكي من الرجالة اللي بتفلت ايديها؟ لو احنا رجعنا اللي انتي علمتهوني النهاردة، عارفة اما ابقى كيرلس، لان انت يا مجتمع عمال عايزني ابقى سوبر بس باور، خلي بالك من سوبر مان، وانا حاجه، مش كده. خلي بالك من حاجه. الست في جزء من الدور مهم ما يعرفش يعمله. يعني الست اللي عندها طفل طبيعي. رضيع، عشان كده مين اللي هيعرف يرعاه؟ صحيح، الست عشان ولا كده الراجل؟ طبعا الراجل. هي. طيب لما اجي اقول هل الراجل بقى اللي هو رجل عنده الاختيار بتاع ان انت اشتغل او ما اشتغلش، انت حر؟ لا، هو مجبر ان هو يشتغل. وانا صح. كمان مجبرة يكون عندي كارير ويكون وانتي عندي لا، انت كبنت عندك، بس الاختيار واكون بتاع ان بشتغل. انا، انت قلتي كلمه حلوه قوي، ان هو ايه، انا عندي الاولويه. فالاولويه لو انا الان محتاجه، انا ساعتها هيبقى الاختيار بالنسبه لي ايه؟ الزوج بيبقى ساعتها بيدور على اللي هي أولوية وقتية يا سمر، يعني احنا عايزه ممكن اقول لك على نتأخر. حاجه. وانت بتشتغلي وانت معاكي اولويه ان معاكي ولادك، صح؟ فهتدوري مثلا على شغل الى حد ما مش هيخليكي مثلا انك تبقي مش موجوده كأم. مش عاجبني. براحتك. بس مش ما خلي عاجبني، بالك من انا حاجه. كمان انا هقول لك انسان، حاجه، اصل بس ده موضوع كبير انا وهنعرف. هقول لك، يعني انا بواجه في المدارس مثلا من الحاجات اللي بشوفها الامهات اللي بتسافر بالعشر ايام ما تعرفش حاجه عن ابنها. اكيد ده اختيار ظالم. حلو. ولا الابهات، بس ممكن يحتمل في وقت وسايبه الولد معين. لمين؟ للناني او لجدتها اكيد او لا. لجدته. اكيد لا. ده مش صح. ليه؟ لانه طب لما تيجي تقول لي طب يا حبيبتي انت عندك انت الشغل، اختاري شغل ينفع تربي معاه عارفة، ولادك. بس هي تتربى صح لانه على الأولويات، وهي تختار في وقت معين وتبقى يبقى قادرة تروح اختيار. للبيت. يبقى بس ليه اختيار. أنا قلت ده؟ أرجع تاني ليا ولأهلي. خلينا نقول دايما على المحاكاة دي لطيفة جدا. أنا قلت لك إن أنا رميت الخاتم عشان ماما كانت بتميز. من ضمن التمييز هي كانت مقتنعة إن أخويا الأكبر مني بسنة بت... لأنه ولد هو أذكى. لا، ثانيه واحده. اسمعي دي بس، اسمعي بس. لأنه ولد هو أشطر، في حين ان احنا الاتنين دخلنا المدرسة هو مع بعض عشان هي ترتاح. معلش يا ماما بقى، انا صغيرة قوي وهو اكبر. فطبعا انت عارفة، انت تربوية، لما تدخلي اولى ابتدائي مش مكملة 5 سنين، تلاقي بقى صعوبات كده في التعليم، والفرق بيبقى كبير قوي. الحتة دي طبعا الحياة مشيت بينا، ولا بان لا هو اذكى ولا حاجة، وبرضو يعني ولا انا اقل ذكاء ولا حاجة. بس انت عارفة دي انا عشان اكسرها عشت قد ايه؟ بس عشان دي الام. لو كان اي حد تاني شكك انت بتطلعي من الاوائل، من 10 الاوائل، انت دايما محل ترحيب، شخصيتك عندك حضور. بس فضل امك كانت شايفاكي اقل من اخوك. خلينا نقول على انا حاجه. قعدت سنين، طبعا عشان تمحي سنين الاثر ده او عشان عشان امحي الاثر ده. شوفي بس خلي بالك احنا عايزين نقول فانا ما حاجه. بحبش احنا اكملك الفكره دي. انا ما بحبش خالص ان انا ابقى في البيت واحد فيه بنت وولد، اعامل البنت على انها كائن ارق، حتى اقل مسؤوليه، اقل قدره، لانه الواقع اثبت ان ده غير صحيح. شوفي، في فرق بين ان انا اعمل تمييز في الشخصيه، في سمات الشخصيه، فاقول ده اذكى، او فاقول ده اقوى، فاقول ده اشطر، فاقول ده احسن، فاقول ده افضل، فاقول ده كذا. وفي فرق بين ان انا ابقى مميز في اولا التركيبه الداخليه. يعني انت كنت لسه بتساليني، انت مش بتلاقي عند الولاد كتله المشاعر الكبيره قوي قوي دي اللي بتلاقيها عند البنات. فبالتالي انا الطريقه بتاعت التعامل مع المشاعر في الولاد غير التعامل مع الولاد. وان انا وفكره الادوار، يعني ان انا يبقى كل واحد طالع عارف دوره ايه، يعني طالع رايح فين. يعني اما ما تطلع ده تقول لك ايه، طيب انا مش المفروض ان انا ارضع، هو اللي هو هيرضع زيي؟ طب نعمل ايه؟ لا، ما هو احنا ما نتهبلش بقى يعني. نعمل احنا ايه؟ احنا نعمل ايه؟ احنا نتكلم كتير بالهداوه. بصي الكلام معاكي ما يخلصش. وهي الحدوته كده.
ان احنا نقعد نتكلم ونشوف التجارب، اللي بيمشي مع سمر ما يمشيش مع رشا وما يمشيش مع فلان وفلان. لكن في الاخر الكلام ده بيخلينا بس نفكر انه مش يمكن احنا بنربي عيالنا غلط. دي حقيقة. بس وخلينا بس نقول كمان حتة عشان أختم الحكاية بتاعت الولاد والبنات، إن الطريقة إحنا هنقول إن التناول بتاع التعامل مع الشخصية بتاعت الولد، الطريقة غير الطريقة. وانتي كأم حاليا عشان عندك ولاد وبنات هتلاقي نفس الموضوع لما تيجي وانت بتكلمي فيه او بتعالجيه او بتتعاملي مع الولد هتلاقيها مختلفة عن البنت، وهنا يأتي الاختلاف. دي نعمل لها قعدة تانية. نورتيني. ميرسي يا سمر. انا مبسوطة ان انتي بتفكري في انك تعملي مواضيع انا شايفة ناس كتيرة قوي مقصرة في ان احنا نتكلم فيها، ليها علاقة بمستقبل المجتمع ومستقبل بلد ومستقبل الأجيال جاية. ما كناش هنقف وقفة في ان احنا نشتغل عليهم من دلوقتي، احنا داخلين مع كمان الهجمات اللي جاية عليهم اللي هي مش متوافقة تماما لا مع ثقافتنا ولا مع أخلاقنا ولا مع رقينا ولا مع مبادئنا ولا مع هنلاقينا داخلين في حتة صعبة قوي، تهنا وراحت مننا كتير من حاجات كتير. انا نسيت اقول حاجة مهمة، احنا تعرفنا ازاي؟ عشان انتي ما شاء الله يعني عندك نشاط كبير قوي. احنا ما تعرفناش، انا ما عرفتكيش كاستشاري تربية، انا عرفتك كسيدة بتشتغل في التنمية وعمل الخير، عرفتك تحديدا في نجعون اللي انا عملت فيلم عنه، معجزة في النجع، وانتي بتغيري حياة الناس اللي كانت معدمة عن طريق المهارات وإعادة بناء شخصية لناس كبيرة، وعرفتي تعملي ده. شكرا يا سمر. شكرا. إيمان بالتغيير، الإيمان صح. بأن كل حاجة ممكن إن احنا نغيرها بالعلم، بواحد واثنين تلاتة أربعة، بخطوات، مش بيلا، أو مش إن أنا أفرض على الشخص أو إن أنا أطلب من الشخص إنه يقوم بكل حاجة، بأن أنا أساعده هو في الآخر علم. انتي عندك إيمان مع كبير في شوية البني آدم جدا، وفي بس قدراته كده. وفي بس إمكانياته كده. وفي إنه يقدر إن هو يغير ويتغير. وخلي بالك من حاجة، العمل الخير من الحاجات اللي بتعمل كتير قوي في شخصية الشخص أول من هو صغير لغاية ما هو كبير، يعني الحاجات اللي بتغير كتير قوي وبتساعده كتير على الاتزان نفسي كمان. ميرسي. نورتي. انا بالعكس، انا اللي مبسوطه بكلامك، ومبسوط دايما. حتى في الفيلم قلت لك انت عملتيه بشكل مختلف، وبرضه في الحلقه عملتيها بشكل مختلف. قلت لك جربتيني مخرجة، جربيني بقى. نورتي الدنيا يا سمر. ميرسي يا حبيبتي.